السلام عليكم خوت، صباحكم مبروك. كدايرين خوت؟ هاني مزيانين. انا دابا في البحر. شنو غندير دابا الصباح؟ نمشيو نشوفو، نقلبو في البحر، ندقشو شويه، الى يسر الله في شي رزيق. هادشي اللي تنتمناو. واحد المنظور، واحد الفكرة عندي كدور ليا في راسي. شتو البحر كله خير وكله رزق، الحمد لله، فهم يعني الحمد لله. كنقيسو منه شي حوايج بحال هكا، بفضل الله اولا، ثم بفضل التجربة والخبرة اللي عشناها في هذا المجال ولا وجميع المجالات اللي تنعيشو منهم. حاجة اخرى بغيت نقول، هاد الشيء ديال السوشيال ميديا، انترنت وهاد الحوايج، كانوا كيجوني في الراس بزاف، لا الى يومنا هذا، على اساس انني باش يكون عندي مدخول مادي من هاد الامور. وسبحان الله ما كانش داك الشيء ترشق لي على بالي، الى يومنا هذا ما ترشقش لي على بالي. علاش؟ لانني كنفضل نجيب فلوس واخا يكونوا قلالين، نجيبهم من المجهود الخاص ديالي، يعني من شي حاجة اللي دوك الفلوس اللي غناخذهم، قبل ما نفكر انني ناخذهم نكون كنفع الناس، يعني تكون يعني تبادل الحاجات بيناتنا وتلبية الاحتياجات، تبادل الحاجات. يعني ما كنكره السعايه، تنكره نجيب الفلوس بالتفاهه، ما تنحملش هاد الحوايج، ما عمري نديرهم في حياتي. واخا يكونوا الفلوس، واخا نوض زعما شي صباح اللي ولا نفيق ما كنلقى حتى شي درهم في جيبي، ونوض نمشي نشقى على راسي، وواخا داك الفلوس تكونوا قلال ولا شي حاجه، لا هما اهون عندي بكثير من انني نسعى ونخرج نترجى الناس ونحاول نبقى نوضع فيديوهات اللي نضحك البشر فيا، اولا نوضع يعني فيديوهات ولا محتويات اللي نسعى الناس، نسعاهم باش يقولوا عليا كلمة زوينه. لا هذه ولا هذه، يعني هي سعايه وحده، voilà. فاي انسان يفضل انه ولو ينوض شي نهار خالي الوفاض وما عنده حتى شي حاجه، لا هي اهون عندي بكثير من انني نسعى ونطلب. والحمد لله على كل حال، والحمد لله ما تنسعاوش كاع، وانما تنقول هذه الامور. يعني الا انسان بغى شي حاجه، شي فلوس، يخدم بقرايته، بدراسته، بشي حاجة اللي كتفيد البشر اللي يستحق ياخذ عليها فلوس. هذا هو الاساس. ها هو البحر، ومن من عمق البحر، ومن رغم اننا عندنا مجالات اخرين، ولكن فضلنا ما يتعلق بالهوايات ديالنا. تبارك الله عليكم خوت.